السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو اللي غادي نتريطيو فيها ان شاء الله لا فيسكاليتي. لا فيسكاليتي سولون لا ميثود دو ريستيفيكاسيون كونطابل، يعني لا فيسكاليتي اللي كنرجعو نديرو اون ريستيفيكاسيون كونطابل اولا اون كوريكسيون كونطابل. كما كنعرفو قلنا اون كوريكسيون كونطابل، هاد لا كوريكسيون كونطابل الي بازي سور دي لوا كونطابل اولا سور برانسيب كونطابل. يعني باش ندير اون كوريكسيون كونطابل خصني نحترم لي برانسيب كونطابل، لي 7 برانسيب. باغمي لي برانسيب اللي كنحترمهم بزاف اولا اللي كيمثل ليا لا باز ديال بزاف ديال لي زوبيراسيون اللي كنديرو الماليفيكاسيون كونطابل هو لو برانسيب دو سبيسياليزاسيون دو ليكزارسيس باغمي لي برانسيب دو باز. فوالا اشنو كيقول لنا هاد لو برانسيب دو سبيسياليزاسيون دو ليكزارسيس؟ كيقول لك باللي شاك شارج او برودوي doit être rattaché لهاد لا بيريود اولا doit être rattaché à l'exercice comptable اللي حنا فيه. كما كنعرفوا ان لا في دو لونتربريز يعني العمر ديال الشركه ما محدودش، يقدر يكون سنوات، ولكن الي ديكومبوزي اون اكزرسيس كونطابل. هاد ليكزرسيس كونطابل جينيرالمون كتكون فيه 12 موا، الا لا كانت شي اكسبسيون يا لونتربريز يلاه حلات يا لونتربريز غادي تسد كتقدر تسد افون 12 موا، مي جينيرالمون كتكون 12 موا. فوالا اش كيقول لك هاد لو برينسيپ دو سبيسياليزاسيون دو ليكزرسيس؟ ان اي شارج او لا برودوي دو اتر غاتاشي، يعني هاد سبيسياليزاسيون بحال كنقولوا دو اتر غاتاشي ا ليكزرسيس. يعني حنايا مثلا اون كور دو ليكزرسيس نقدروا نشريو دي ماتيير، باغ اكزومبل نلقاو achat مثلا de marchandises non encore reçu. مثلا لو بري هو دو 10000 درهم. اشنو كيقول لنا هاد لوبيراسيون هادي؟ نو انكور روسي نديرو اون دات مثلا اون فان داني. يعني هنا ملي بغينا نجي نديرو لا كلوتور دو زيكزارسيس او دو ليكزارسيس لقينا كو واحد لا مارشانديز اللي حنا اون انغيستري كوم الي اشا، اللي كاينه انغيستري اون كونطابيليتي مي اون نو انكور روسي، بما انها ما استقبلناهاش في العام اللي غادي يخرج اللي هو ان، يعني اون n'a pas consommé في ان. دونك هاد لاشا واخا ترياليزات في 2000 مثلا 2001 مي الي با كونسومي، يعني ما استعملناهاش، غادي نستعملوها ربما حتى العام اللي داخل 2001 بلس 1 او مثلا 2020 2021 باغ اكزومبل. فوالا يعني هاد لاشا راه كاينه في لا كونطابيليتي الي كونطابيليزي. غنمشيو غادي نلقاو مثلا ناخذوا اون داش مثلا لو 1 12 ان، نلقاو مثلا لو 1 12 ان نديرو مثلا اشا دو مارشانديز، او مثلا فورنيسور نلقاو مثلا 10000 درهم. Mais lors de constatation en fin d'année, j'ai constaté que l'achat n'est pas encore reçu. ما استقبلتهاش، يعني ما توصلتش بها. اشنو كيعني؟ باللي راه هي ما داخلاش في ليكزيرسيس، يعني ما داخلاش في هاد لا بيريود هادي، يعني ما داخلاش لينا في هاد لا بيريود اولا ليكزيرسيس كونطابل اللي انا فيه. بحال كنقولوا اون شارج هي ماشي شارج، ولكن نو غاطاشي ما كتحترمش لينا هاد لو برينسيپ هذا، هي كونترير ديال هاد لو برينسيپ. دونك لا كونطابيليتي ديالنا ما غتكونش صحيحه. شنو كنديروا؟ اون ريستيفيكاسيون، يعني تصحيح كونطابل، كنصحوها اون ماتيير كونطابل باغ لانولاسيون ديال هاد لو كونط، كنانوليوها بروفيزوارمون يعني مؤقتا اولا ماشي ديفينيتيف. ماشي كنقول لا راه ما بقيتش غنشريها، ماشي غادي نقول لا هادي راه ما بقيتش غنشريها، لا كنقول كو ان ني با كونسومي في هاد ليكزيرسيس، يعني غادي نكونسومي حتى ليكزيرسيس ان بلس 1. شنو كندير؟ كندير سي سي ا. شنو كتعني سي سي ا؟ شارج كونستاتي d'avance، يعني une charge que j'ai constatée en comptabilité à l'avance. علاش à l'avance؟ لأن j'ai pas consommé، بحال غير شريتها ولكن الظروف ما توصلتش بها في l'exercice، donc je l'ai pas utilisé ou la consommé، donc c'est un charge constatée d'avance. كنانوليها 3481 3491 بلان كونطابل، كندير لا فالور كو جي با utiliser 10000 درهم. اشنو كندير هنا؟ خاصني نديمينيي لي شارج. دابا لي في من هاد لاصا دو مارشانديز كو جي با كونسومي، ما يمكنش ندخلها ليكزيرسيس وانا ما استعملتهاش. اذا بحال زدت واحد 6000 كان انوليها بروفيزوارمون، كندير 6111 ب 10000 درهم. دونك فوالا هاد لي ريستيفيكاسيون كونطابل سون دو ماتيير كونطابل، راه ماشي فيسكاليتي. دونك غير كاينين دي
بحال كنقولوا دي فوت، نقدروا نقولوا دي فوت كونطابل. انا تندير ليهم اون ريستيفيكاسيون كونطابل كي ريسبكت هادوك لي 7 برينسيپ. غادي نشوفوا دي زوطر في دي زوطر فيديو ان شاء الله. يعني اشاك فوا كنحترم واحد لو برينسيپ. اليوم مثلا في هاد لا فيديو غادي نبازيو برينسيبالمون على لو راتاشمون او لا سبيسياليزاسيون دو ليكزيرسيس. غنشوفوا كلكو اكزامبل راتاشمون دو ليكزيرسيس وغنشوفوها اون ماتيير فيسكال واش الي ديديكتيبل اون. فوالا دابا لو راتاشمون دو ليكزيرسيس